ايامنا اللي بيها انا وياك، واطلع صورتي الوياك واعزلها، واطلع بالرسايل واقرا تالي الليل، واشوف سوالفك وارجع اشتاق لها، ودي بعين ابوسك كثر ما مشتاق، واصعد للنجف وهناك اوشلها، واقعد على القبر كان قعدة النداف، اي وثن الركب والمرمر اغسلها، واحط يمك ترى بحد ما تقول الشاه، واشج بخور لك وشموعك اشعلها، واقول لك تبين بساع كلش روحة الصاحب، مثل طقه وتصير الطار في الحاجب.